أيها الأحبة الكرام، الزواج آية ولا بد من التدبر فيها والتفكر. والزواج سكن، هدوء وراحة. تلاقي المتزوج غير اللي مش متزوج. أو المتزوج اهو قاعد ساكن على الآخر، واللي مش متزوج لسه متعفرت. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. كنت النهاردة في الجامع بقول إيه في المسجد؟ ربنا تبارك وتعالى علمنا أن الغنى في سكن البيت والزوجة، من خلال كلام لعبد الله بن عمرو بن العاص. واحد من المهاجرين جه قال له: يا ابن العاص، يا ابن عمرو، ألسنا من فقراء المهاجرين؟ قال له: انت فقير انت؟ أعندك بيت تسكنه؟ 4 جدران، وخلي بالك البيوت عندهم كانت بالطين ومسقفة بسعف النخيل. وزي ما قلت في المسجد، لما الواحد يكون مستعظم بقى وجاب حديد عز بيحط فلق نخل، يبقى البيت اللي هو 4 جدران وسقف سكن. قال له: عندي. قال: وعندك زوجة تسكن إليها لتسكنوا إليها. هدوء. تلاقي نفسك في الشارع زعلان، تخش البيت تزعل، ترتاح، تحس انك تعبان بره، تدخل البيت اللي يحصل بالظبط كده. صلي على النبي يا راجل. أعندك بيت تسكنه؟ قال: نعم. وزوجة تسكن إليها؟ قال: نعم. قال: أنت غني من الأغنياء. قال له: يا نهار أبيض، ما تشيل يا عم الترمس ده من قدامي. لا ما تحطش، احنا مش بنحط ترمس الحاجات دي، ولا حط هناك الناحية التانية، ما تشغلناش. هتطلع هنا هات بكر بط أو حلة محشي أو شوية مرقة. اكيد الاكل. شوف والله عمال اقول لهم صلوا على النبي، ما حد بص لي كده ساعه ما قلت الاكل. احب ولائم القرماء يابا، وابدا بالهجوم بلا حساب. احب اللحم مقليا بسمن، احب الارز مليانا كبابا. وطشطشه الديوك لها رنين تفوق الكمنجه والربابه. ولو نبشت يدي في صدر ديك فلن اتركه ولو اتت النيابه. ولو سقطت من مرقه على الأرض قطرة بكيت وقلت يا ليتني كنت ترابا. ما تصلي على النبي يا طفس. مش انت يعني، انا قصدي على اللي ما بيصليش على النبي. قال: انت غني من الاغنياء. قال له: يا نهار ابيض، ده انا عندي خادم بيجيب لي الميه ويرعى الغنم. قال له: يعني عندك خادم يخدمك؟ قال: نعم. قال: انت ملك من الملوك. وهنا ياتي السكن في الازواج. واحد يقول لي: يا شيخ السكن لم يتحقق عندي من يوم ما اتزوجت وهي مورياني النجوم في عز الظهر. اقول لك ليه؟ عشان فرحك ما كانش محترم يا بيه، لانك جبت واد يغني لك قدك في الجركن تركن، وعمال تفحر وتمحر. ولما جبت واد مغني محترم عمال يقول لك: يا عيني يا ليل عملت حجة العجل وكل ساعة سقيه، لا العجل شرب يا عيني ولا الحبيب بلاقيه. يا عم النبي محمد صلى عليه. لا يتحقق السكن إلا بطاعة الله جل وعلا، وفرحك يكون محترم، واختيارك يكون على طريق سيدنا محمد. السكن ما تحققش عندك عشان كان في فرحك دي جي واغاني وصخب واختلاط. احنا ربنا مريحنا، حاطط الحريم في ناحيه وانتوا في ناحيه، وطبعا انتوا قاعدين مش حبا فينا، انتوا طافشين من البيوت اصلا. انت تجي
لا مش قصدي عليك والله، صلى على حبيبك النبي محمد. السكن متى يتحقق؟ ركز معايا عشان السكن يحصل في البيوت. اول حاجة فرحك يبقى حلو كده. شايف الراجل بيصور ازاي وجميل؟ شفت الزينة والفراشة؟ حتى جايبين اللون الاصفر اللي هو بيبهج. ايوه اللون الاصفر بيبهج. صفراء فاقع لونها تسر ليه؟ نظرين. ليه؟ عشان صفراء. والاصفر ده لون الذهب، والذهب بقى ربنا يوعدنا. يعني ايه؟ يعني السكن ما يتحققش الا بقال الله قال الرسول في يوم فرحك. وغني يا عم ما فيش مشكله، بس اغاني حلوه. اتيناكم اتيناكم فحيانا وحياكم. المعلمين بتوعنا بتوع الصعيد، انا دايما بقول كلمه في الصعيد المفروض انها اشتهرت، حتى عاد بتوع اوروبا بيقولوها: مصر من غير صعيد مبنى من غير حديد. الراجل بيصور، انا عايزك تقولها معايا: مصر من غير صعيد مبنى من غير ايه؟ حديد. ايوه كده يا ولد. خلي بالك. اتيناكم اتيناكم دي اغانينا بقى، ولسه هتسمعوا الاغاني بتاعتنا. فحيانا وحياكم اتيناكم اتيناكم فحيانا وحياكم. ما جبناش واد يغني ويخبط على دماغه وسط ويقول لك بحبك يا حمار. اتيناكم اتيناكم فحيانا وحياكم. تبطلش اكل بندري. اتيناكم اتيناكم. هتقول يا الله يكرمك. اتيناكم اتيناكم فحيانا وحياكم. اله الكون راعينا تشرفنا بلقياكم تشرفنا بلقياكم. أتيناكم نهنيكم ونطربكم ونشجيكم بحلو اللفظ والمعنى وليس بما يؤذيكم. أتيناكم أتيناكم فحيانا وحياكم. إله الكون راعينا تشرفنا بلقياكم تشرفنا بلقياكم. وفي الأفراح سنتنا عن المختار سكناها نسر بهدي شرعتنا ونحفظها ونرعاها ونحفظها ونرعاها. أتيناكم أتيناكم فحيانا وحياكم. إله الكون راعينا تشرفنا بلقياكم تشرفنا بلقياكم. خذوا بالشرع ترتفعوا يعم الخير واديكم. خذوا بالشرع ترتفعوا يعم الخير واديكم. ذروا الشيطان واتبعوا نبي الله يهديكم نبي الله يهديكم. أتيناكم أتيناكم فحيانا وحياكم. إله الكون راعينا تشرفنا بلقياكم تشرفنا بلقياكم. كلام طيب يرضاه الله ويحب سيدنا النبي. إنما لو اتكلمت كلام حتى لو كان حلو عن مخالفة، في ناس يا عم الحاج تعمل أفراحها كلها معاصي، اختلاط يخلي الواد يبص للبنت والبنت تبص للواد وتبقى سنة سيئة، والراجل ده عمال يصور وينشر على الانترنت وتبقى سيئات جارية إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. لكن لما يبقى فرح حلو محترم تدوم السعادة، لأن ربنا قال في سورة طه: فمن اتبع هدايا فلا يضل ولا يشقى. الفرح اللي اتعمل على الكلام الفارغ
والكلام التافه، وجابوا العروسة يا اخويا ودوها عند الكوافير، مش كوافيرة، عمال يلعب في شعرها وراسها وعنقها ويعمل لها الرموش، ويجي حد يبص عليه يقول له لا ممنوع حد يبص من الرجاله. امال انت مرة؟ لا امال انت قاعد تعمل ايه جوه؟ تبقى مصيبه لما تودي بنتك واحد يلعب في العنق والدماغ والراس ويقعدها فوق على المسرح. عجبني الراجل السوداني يقول لك العروسه عندنا يودوها من الفجر لحد الساعه 2 بالليل عند الكوافير، وتطلع كالقمر فيما يبدو، والصبح لما تغسل وشها تطلع عم عبده. الزينة، زينة الحياة. أنا أقعد بنت على المسرح الناس كلها تبص عليها، زينة الحياة. وغير زينة الحياة في الرجولة أصلا إن واحد يخلي بنته كده مشهد للجميع. هيفرحوا في أول ليلة فرح زائف، لأن ربنا قال في سورة طه فمن اتبع هدايا فلا يضل ولا يشقى ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. والله البيت هيبقى أسود، وتلاقي محكمة الأسرة تاني يوم شغالة، وهات المؤخر وشوف العفش ومين ياخد ومين يدي وفين الذهب عشان ما كانش فيه مراد الله في الأفراح. يا أخويا إيش الرومانسية؟ ساعة ما بشوفك جنبي ما أقدرش أداري وأخبي يا ولا. ساعة ما بشوفك جنبي ماشي يا أخويا بس على المعصية والله العظيم لا تتقلب الليلة. ساعة ما بشوفك جنبي ما أقدرش أداري وأخبي، أبكي من فرحة قلبي وانسى العذاب تاني يوم، لأن كان في معاصي في ليلة الدخلة. ساعة ما بشوفك جنبي 60 عفريت يركبني، ألبس الجزمة في ودني وانسى الشراب. إنما أفراحنا جميلة. قال الله ومن آيات، لا لما نقول قال الله كله يسكت، والله لو الرئيس بيتكلم ما حد هيتكلم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها. لن يتحقق السكن إلا بمراد الله. يبقى أول حاجة فرحك يبقى محترم، زينة حلوة، واحد جميل هو بيصور في طيارة كانت هنا دلوقتي مش عارف راحت فين أصلا، طلعت فوق واختفت. راحت إيران. بغير حجارة مش مشكلة، هتيجي بس ربنا يسهل وما تجيش صاروخ إيراني ولا حاجة. صلى على حبك النبي محمد. المهم يا حبيب قلبي، أول حاجة تحقق السكن إنك تحقق الليلة بتاعتك على مراد الله، وسيدنا النبي يفرح بليلتك. السلام. قبل ليلة الفرح لازم تختار صح، لأن الاختيار يا إما يبقى جنة يا إما تبقى نهايته نار. ما تحققش السكن يا مولانا مع إن ربنا بيقول لتسكنوا إليها. أنت اخترتها على أي أساس يا حلو؟ اخترتها عشان الرموش الطويلة والعيون الكحيلة والعود الفغنساوي؟ اخترتها ليه يا ابني؟ عشان جمالها؟ ده كانوا بيقولوا لنا في الموال ايه، هو الحاج اللي قاعد هناك عند شويه الحطب دول كان يقول لك ايه؟ يا اللي انت غاوي الجمال في القبر طل وشوف، تلقى الجمال انتهى والعظم بقى مكشوف. خايفين ليه؟ امال اتحاربوا ازاي؟ صلي بقى على النبي محمد يا عم. صلي السلام. بس يا ابني، يا ابني اسكت، يا ابني اسكت. طيب العريس وصل؟ طيب طب ده الخطبه دي تعمل له مشكله في اول ليه؟ خلي بالك يا غالي، الجمال من غير دين، نرجع للموال القديم ويجوز انك تقوله من غير مزمار. يا اللي انت غاوي الجمال في القبر طل وشوف، تلقى الجمال انتهى والعظم بقى مكشوف. يا اللي بتختار للجمال من غير الدين مش مكسوف. بص يا عم الشيخ بقى، ناخدها عشان العز ولا عندها الايه؟ الاطيان والعماير والبهائم والابقار، ده مشكله كبيره. خدتها عشان المال؟
او هي اختارت عشان المال. دايما بيقولوا عندنا في الامثال، والامثال احيانا بتوافق الكتاب والسنه. يقول لك ايه؟ يا واخد القرد على ماله يروح المال. يروح الايه؟ المال. على يروح المال ويفضل يقد على حاله. الله اكبر. ايه انت بتضحك قوي كده ليه؟ وشفت قرد ولا حاجه عندك؟ طب صل على حبك النبي محمد. يا واخد القرد على ماله يروح القرد ويفضل الايه؟ القرد على حاله. لا ده العكس، يروح المال ويفضل القرد على حاله. تبص تلاقي عندك في البيت قرد. انا ما بكلمش على الشكل، لان كل انسان حلو وجميل. ما تصلي على النبي يا جميل. على السلام. انما ده ايه؟ تلاقي الواحد يقول لها شمال، تيجي يمين يقول لها يمين. صح كده؟ لا ده العكس اللي بيحصل. نقول لها يمين نقول لها شمال، لا شمال برضه. شمال مفيش يمين خالص. صلي على النبي محمد. عايزه ضبط زوايا البعيده. يبقى اول حاجه تختار للدين مع الجمال يجوز، تختار للدين مع المال يجوز، تختار للدين مع الحسب والنسب يجوز. يبقى الفرح حلو والاختيار حلو، السكن يتحقق. ونيتك في الزواج ايه؟ ان ربنا تبارك وتعالى يهب لك الذريه الطيبه. عندنا في الصعيد مشكله كبيره جدا. الواحد فيهم لما يخلف لو ما كانش ولد الليله تبقى سودة. ايوه كانوا بيقولوا كده في الامثال حتى العاميه. لما قالوا لي ولد قلت ظهر اتشد واتساند، ولما قالوا لي بنيه قلت البلاوي جاي. كانوا يقولوا كده، مع العلم ان احنا عندنا المسألة مش كده خالص في الشرع. واحد كان متجوز 2، فواحدة بتخلف ذكور والتانية بتخلف إناث، فكان يروح للي عندها الذكور ويسيب الإناث. فكانت بتقول له كلمتين حلوين: ما بال أبي حمزة لا يأتينا غضبان ألا نلد البنين، والله ما هذا لعيب فينا، إن نحن كالأرض لزارعين ننبت ما قد يوضع فينا. ما تصلي على نبينا. حش بيصلي سمعته بس صلي على النبي محمد. يبقى السكن يتحقق بتحقيق النية، إنك بتنوي ربنا يعطيك ذرية جميلة تنقذ الأمة من اللي هي فيه من غمة. إحنا عندنا دلوقتي الذرية اللي جاية لنا شكلها إيه؟ تلاقي الولد بيقطع البنطلون من فوق الركبة، ودي كارثة. انت ممكن تبقى راجل صالح وربنا يبعت لك حد كده. ابن سيدنا نوح ما كانش صالح بل كان كافر، بس القاعدة العامة مصيبة. العيال عندنا شكلهم ايه؟ الواد حالق حلقة القزع اللي نهى عنها النبي، وعامل يا اخويا قاطع البنطلون من فوق الركبة، ويجي يصلي حتى ما بيصليش. يبقى الأمة طلعت واد مايع. يوم ما هيقابل اليهود هيقول لهم ايه؟ لو قابل واحد يهودي هيقول له ايه؟ هيقول له انا بكرهك يا أنكل، لأن ده هيبقى آخره. إنما الإنسان بقى الراجل اللي طالع من وسط الرجال اللي يتحقق فيهم قول القائل: كان زمان الكل هايب قوة فينا كالجبال، ما كانش فينا حد خايب. هو فين زمن الرجال؟ زمان ده كان خالد وحمزة، في كل مسلم تلقى عزة. امتى ترجع تاني غزة؟ امتى نسمع صوت بلال؟ بس بلال مش هيأذن إلا إذا كان الفرح محترم، والأم الأرض اختيار صح، والوالد يتقي الله في ليلة عرسه وفي اختياره. إنما الزمن بيتقلب أحواله، والناس تكرم أهل الفساد ويسيبوا أهل الصلاح والناس المحترمة المنتجة في الأرض. يعني مثلا ابنك وابن